فالشغله قضية تحير، احنا ندري باللي يمتحن بانه موجود. طيب، فاطمة الزهراء هي طبيعتها مخلوقه لو مو مخلوقه؟ فاطمة الزهراء عليه السلام وال محمد وغيرهم هم مخلوقين لو مو مخلوقين؟ ما حد يختلف بيهم، كل الذي يقول انهم مخلوقين. زين، بما ان الذي يمتحن هو موجود وآل محمد مخلوقين، زين، شوي طقطقها براسك يا ممتحنه، امتحنك الذي قبل ان يخلقك. شلون قبل ان يخلقك امتحنك؟ مو هو الامتحان لمن هو موجود بالزيارة مالتها. يا ممتحنه، امتحنك الذي خلقك قبل ان يخلقك، فوجدك لما امتحنك صابره. ويلا النور، النور هم مخلوق، يعني يقول له قبل ان يخلقك، عموم ما بيها قيد، ما قال دنيا. هو حتى لو النور نقول في عالم نورانيه بانها نور، طيب النور هم مخلوق، كان النور ما مخلوق. ان الله خلقنا انوار، هو قلنا النور مخلوق. امتحنك الذي قبل ان يخلقك فوجدك لما امتحنك صابره. طيب المشكلة الاولى مشكلة، هي المشكلة الثانية، طيب صابره، زين هي اصلا هي عدم كانت، طيب شلون صارت صابره؟ زين شنو المقدمات اللي هي بالعدم صبرت؟ المقدمات اللي قبل العدم شنو اخذت من المقدمات؟ يعني مو تصل مرحلة انها تصبر، طب هو اللي يصبر شنو فجاة؟ السيدة زينب من قال لها اذا انها تبقى هنا تتحمل تتعلم على الصبر، لماذا؟ لنعدها لكربلاء، يعني مقدمات عاشوا، خلوه يشوفون كسر ضلع الزهراء، خلوها يشوفون شلون يستشهد الامام علي، خلوها عاشت مقدمات انه صارت جبل الصبر في كربلاء. زين شنو المقدمة عند السيدة الزهراء عليها السلام بحيث انها في عالم ليس عالم الدنيا بانها تصبر؟ طيب هي شلون المقدمة؟ مو هي اصلا في العدم. يا ممتحنه، امتحنك الذي امتحنك قبل امتحنك الذي خلق قبل ان يخلقك فوجدك لما امتحنك صابره. هسه تروحون كل التفاسير، كل التفاسير يقول لك هذا في الواقع انها قبل ان يخلقك، اي قبل ان يخلقك اي في عالم الدنيا، قبل عالم الدنيا، فيقصد قبل ان يخلقك في الدنيا. طيب مو هي نور، يعني النور هو ما يدخل في مرحلة الخلق، مو يقول خلقنا الله انوارا، يعني حتى في سالفة هم بالنورانيه يعبرون عليها خلقنا. زين هاي هم راح ندخل، لو نظل احنا نستمر تبقى معلقات وراح تدخل عويصة بعد هواي. هاي يرادلها، هاي يرادلها، يرادلها. ليش هم يقول شوية تدبر؟ هي مو زيارة بس تقرا كل سطر، كل كلمة، كل حرف من احرف كلمات العترة تحت هذا الحرف نور وروح. وش قد عندنا ناس كتلة ارواح. شلون كتلة ارواح؟ تقول لي من الشيعة؟ والله من الشيعة. شلون كتلة ارواح؟ مو روح واحد، كتلوا كلام ال محمد، موتوه بتفاصيلهم، موتوه بالفهم الظاهر اللي عندهم، قتلوه، قضوا عليه، قضوا على تراث ال محمد. لان كل حرف من كلام المعصوم.